عندك مشروع او منتوج بغيتي تخدم ليه فيديو اعلاني او صور احترافيه؟ السؤال هنا، فين ممكن تلقى احسن شركة اللي غادي تخدم ليها هادشي؟ باش تكون شركة ناجحة خاصها تكون كتوفر على ثلاثة ديال الحوايج. الاولى، السمعة ديالها في ال marché. ثاني حاجه، الخدمة ديالها ولا شكون هما العملاء اللي تعاملت معاهم. وثالث حاجة اللي مهمة بزاف، واش كتوفر على كاع الامكانيات في الاستوديو ديالها باش توفر لك انت داكشي اللي غادي تحتاج. كتخدم التجارة الالكترونية ولا عندك مشروع خاص بك، ميديامان غادي تعاونك تلخص لك كاع الافكار ديالك في فيديو اعلاني واحد كيف ما بغى يكون النوع ديالو. بطبيعة الحال كتخدم ال cash on delivery ولا ال dropshipping، غادي خصك تكون متاكد 100% ان الفيديو عنده تاثير كبير على نسبه المبيعات ديالك. علاش؟ حيت راه هو اول حاجة كيشوفها العميل ديالك. حاليا في ميديامان صورنا اكثر من 1500 فيديو، اصحاب التجارة الالكترونيه، اصحاب المشاريع، ال brands، هادشي كامل باش اليوم نوفروا لك حتى انت فيديو اعلاني للمنتج ديالك. كنوفروا لك مجموعة ديال les voice overs، مجموعة ديال ال models ومجموعة ديال les scènes، فقط باش اننا نوصلوا المنتج ديالك ونعطيوه واحد الواقعية وكما بغيتي انت تشوفو يشوفوا العميل ديالك بطبيعة الحال. ولا بغيتي تصور لقاء او برنامج، فكنتوفروا على مجموعة ديال الاستديوهات جاهزين فقط لهذا الشيء. بالنسبة لعندي محل ولا مشروع خاص؟ بطبيعة الحال الا كنتي مشروع او شركة وبغيتي تصور فيديو اعلاني، فراه ممكن تنقلو حتى لعندك فين ما كنتي. مجموعة ديال الشركات ومشاريع كبار تاقوا في الجودة ديال الخدمة ديالنا، هادشي كامل بسبب فريق كبير الدور ديالو يعاونك تنجح المشروع ديالك وتزيد في المبيعات ديالك. كل ما عليك اتصل بنا على الارقام التالية ولا مباشرة عبر الموقع الخاص بنا mediaman.ma، وتبارك الله عليكم.